sélection européenne de la touche C. D'abord, on tient de la touche C, on حدد la touche C, à quel niveau on va travailler معاه. واش على مستوى النقط قبل ما نوصل للطابل ندير واحد الرابيل ناخذ لوتين سيليكسيون عاديه واش على مستوى النقط مثلا واحد النقطه او مجموعه من النقط دايرين بحال هكا ربما شي كافيتيرا ديال القهوه ديال هكا واش على مستوى الاضلاع مثلا واحد الدائره ولا مجموعه من الاضلاع ما عرفناش كي دايرين ما دايرين هكا دايرين هكا شنو واش على مستوى الاسطح سطح او مجموعه من الاسطح مثلا هل اوتيميز على الشكل صغار ولا الاسطح هاي تتبلاصاو بشكل معين الى اخره دابا بغيت هاد المجموعه ديال الاسطح نقدر نسيليكسيونو بهذا الشكل باغون لوتي سيليكسيون ندير واحد البلاياج او الطريقه اللي هي بروفيسيونيل ندير يو ال ال هي ابريفياسيون ديال لوب لوب سيليكسيون ونسيليكسيون جميع الاضلاع المتصلين مع بعضياتهم جميع الاسطح المتصلين مع بعضياتهم الاضلاع المشتركين في نفس الاضلاع UL on the un clic ou tu peux mettre un compte de la bande camera de la non camera de un clic et tu stack un compte camera à chaque fois on délaie tu connais pas quoi tu sais le connais dans le club de la de même chaque fois tu dois te lever on délaie chaque fois tu dois te lever tu connais pas ça mais je ne sélectionne tu sais quand on connaît donc nous tu as donc dans des clics droit exclusion